سي فؤاد، شحال الحوت؟ الحوت هنايا جوج ب 500 ريال. 2 كيلو ب 500؟ 2 كيلو ب 500. 2 كيلو ب 500. كيلو ب 500، كيلو ب 260. كيلو 260. يمكن لك تعطينا الاسماء ديال هاد، شوية عليك، تعطينا الاسامي ديال هاد انواع الحوت. كاين هنا توينبا. ناقص فيه انت الثمن اليوم؟ ما طيح فيه الواحد، انا هاد السلعة هذه طاحت عليا رخيصه. ياك، في اطار هاد المبادرة اللي كاينه ديال المراكشي وديال اللي المغرب كامل. اصلا انا ديما. وتبقى ديما. انا اصلا راه ديما هذا الشيء. إن شاء هذا ال marché هذا مشينا مع كان شوية ديال القايد كان كيحيد الكراس وكذا وهذا، تلاقينا هذا الصديق هذا، ان شاء الله غادي تلقيتوا المحل مسمكة فيش. ان شاء الله غيكون. يمكن لك تعطينا الاسماء ديال؟ سيدي، كاين هنا توينبا. توينبا. توينبا هذه كتمشي ب 30 درهم، 25 درهم هنا في طنطا. واش داير لها دابا انت؟ 260، جوج ب الله يعطيك 500. الصحه، الله يعطيك الصحه. كاينه هذه عاوتاني، هذه كيديروا لها 700 ريال، كيديروا لها 700، هذه كيديروا لها 700 ريال. 700. 700. الاسم ديالها؟ هذه بريكه. بريكه. زيد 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 زيد، الروبيو هذا عرفته انا. موجود حتى هو. اييه، وهذه هذا اناناس. اناناس. طاوه. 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 انت يلا حطيتي دابا السلعه؟ انا يلاه حطيت السلعه. ياك؟ والله. دابا الناس ان شاء الله يجوا، راه مازال ما شافوا والمليح هذا. والمليح ماشي. مازال ما شافوا هذه المبادرة اللي داير السي. الحوت راه مقوس هذا. تبارك الله، تبارك الله. والسردين، السردين هو اللي نايض عليه الصداع. عندنا سيدي السردين، جا قرار كيقولوا من العماله. من العمالة ديال طنطان. اليوم الشاف ديال ال marché، الله يسهل عليه، وقف مع الدراري ومشى معاهم حتى للبلاصه فين كيتباع السردين، وقال لهم الناس ديال طنطان غتبيعوا لهم السردين ب 70 ريال. 70 ريال. 70 ريال الكيلو. انتم كتسمعوا، قال لك 70، الشريه من عند سميتو. من عند الشاف ديال ال marché. اييه. من عند الشاف ديال ال marché، وقال لهم السردين ب 70 ريال يتباع لواحد السيد غيبقى يعطيه لهم ب 30 ريال، فيها ال transport، فيها كلشي. اللي غيدي معاه، فيها la glace، فيها كلشي. وهنا الناس كيوصلهم ب 100 ريال وغيبيعوه ب 140، فيها دابا ما تلاش شي واحد يفوت 140. يفوت 140 يمشي للحبس. الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه. والسردين جديد. هذه مبادرة زينة، هذه مبادرة زينة. 150 ميكال طنطان. جديد. البار. تبارك الله، تبارك. البار كله. تبارك الله. البار كله. تبارك الله. هذا الحوت وري للناس انه مازال حتى هو fraîche، اذا كان ممكن، ما كنعرفوش الحالات. ما كاين، شوف. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. يقول لك شي واحد قديم ولا تبارك شي الله، تبارك الله. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه. لا لا، شوف، انا نعطيك واحد النقطة استاذ. تكلم. انا نعطيك واحد النقطة. تكلم. أستاذ. Les poissons غتمشي les oreilles ديالو noires ديال الحوت، ما تحتاجش. الله يعطيك الصحة. غير اخ داير واحد المبادرة. دايرين له واحد الفيديو، تكلم، خذ راحتك. احنا عندنا، احنا بحريه، السمك الا غتجيتي عند صاحب المحل وغتقدى السمك غتمشي له العينين، العينين كحلين ديال الحوت. تبارك الله. ما تحتاجش تسول على الجودة ولا خصوصا كاع المدينة قريبة من المرسى. Voilà، c'est bien، surtout ملي المرسى كاين port كاينه في المدينه، les poissons دائما في المنطقه، الجودة كاينه، كاينه الجوده، الجودة دائما كاينه في البلاد، على اساس كاينه المرسى في البلاد. كما كتسمعوا الناس ديال الاختصاص. ولهذا اخي العزيز، كيف ما قلت لك من قبل، جي عند مول المحل، شوف les oreilles ديال les yeux ديالو، العينين ديالو noires ديال الحوت. الله ليس على يعطيك. ذلك. لا لا، باين السلعة نقية. هو داير هذه المبادره. يمكن لك تعاود لنا بشحال الكيلو، شحال داير الثمن انت؟ 2 كيلو؟ كيلو 60، 2 كيلو ب 500 ريال. هما كما كتسمعوا، 2 كيلو، 2 كيلو، 2 كيلو ب 500. 2 كيلو. 2 كيلو ب 500. اعطينا البلاصة ديالك. بلاصة ال marché ديال بيرنزار. marché ديال بيرانزاران، marché ديال بيرانزاران، كتدخلوا شوية لداخل، 500، مسمكه فيش. 2 كيلو. 2 كيلو 500، في اطار المبادرة ديال الشباب عبر تعاونوا مع الساكنة والناس اللي راه كتعاون معنا في ال marché. الله يعطيهم الصحه. الناس اللي ملي كيعرفوا غادي دير حوت الطنطار راه كيتساعدوا ما. كما كتشوفوا، هذه راه مبادرة ديال الشباب عبر ربوع المملكه. كلشي دابا هذا رمضان قريب، كلشي غادي ياكل ان شاء الله الحوت بواحد الثمن مناسب.